لو عايز تزود مشاهداتك خلال الفترة اللي احنا فيها دي، الفترة اللي هي بمعنى أصح بتاعت العشرة الأواخر من رمضان، فخليني أقول لك إن أنت تقدر إنك تزود مشاهداتك بنسبة 100% وبنسبة 200% وبنسبة 300% كمان. طب إزاي يا عم هشام الكلام ده؟ تعالى وأنا أقول لك بقى عشان نفهم الدنيا فيها إيه وعشان نعرف الموضوع ماشي إزاي. لأن خليني أقول لك إن في محتويات أصلا الفترة دي هو الترند بتاعها. طب يعني إيه الكلام ده؟ تعالى بكل بساطة لو هنمسك الموضوع واحدة واحدة، عشان في ناس سألتني كتير خلال الفترة اللي فاتت في الفيديوهات اللي أنا عملتها الأيام اللي فاتت، قالت لي يعني إيه استغلال الترند. تعالى بقى وانا اقول لك يعني ايه استغلال الترند، وتقدر ان انت تستغل الترند ازاي، وتقدر ان انت تجيب مشاهدات ازاي من خلال الترند ده. ومش على فيديو واحد، لا انا هقول لك تجيب مشاهدات على كذا فيديو من الفيديوهات بتاعه قناتك. بس حاول ان انت تسمع للفيديو وحاول ان انت تفهم اللي انا بقوله عشان تقدر ان انت تستغل الترند بشكل مظبوط، وتقدر ان انت تجيب مشاهدات على قناتك بشكل مظبوط، وتقدر ان انت تستغل الفتره اللي هي بتاعه العشر الاواخر من رمضان دول تجيب فيها مشاهدات عشان تستغل الفتره اللي انت فيها او الحاجات اللي الناس بتدور عليها خلال الفتره دي. خلينا بس متفقين على حاجه كده قبل ما ابدا الفيديو، ان اي محتوى في الدنيا له ترند. اي محتوى موجود على اليوتيوب ايا كان يتحط تحت مسمى ايه له ترند. طيب يعني ايه ترند؟ يعني بمعنى اصح حاجه رائجه، حاجه بمعنى اصح الناس بتدور عليها في خلال الفتره اللي هي موجوده فيها. حدث حاصل، اكله معينه، خبر معين، قصه معينه، اي محتوى في الدنيا له ترند. وخلينا برضو عارفين حاجه كده، ان اي ترند بيبقى له وقت وبيبقى له فتره زمنيه معينه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بكل بساطه مثلا انا هدي المثال على قنوات الطبخ. قنوات الطبخ لما بتيجي بتعمل التفريزات بتاعه رمضان ما بتجيش تعملها في رمضان، بتيجي تعملها قبل رمضان مثلا ب3 اسابيع او شهر. ده بالنسبه للمحتوى بتاع قنوات الطبخ، ان هي لازم تستغل ترند معين في فتره معينه. في محتويات تانية لازم ان هي تستغل الترند يوميا، يعني بمعنى اصح المحتوى الاخباري. المحتوى الاخباري انت عندك ترندات كل يوم انت المفروض ان انت تتكلم فيها، ممكن يطلع لك في اليوم كذا خبر ممكن ان انت تتكلم فيه، فهمتني؟ فهو الترند بمعنى اصح له وقت على حسب المحتوى بتاعك، على حسب الترند بتاعك. انا المحتوى بتاعي مثلا، انا المحتوى بتاعي فيه ترندات. المحتوى بتاعي انا كمحتوى تعليمي او اي قناه المحتوى بتاعها محتوى تعليمي بيبقى فيه عندنا ترندات. يعني مثلا الفيديو اللي انا نزلته ده، بس الفيديو ده حاله استثنائيه لان الفيديو ده يعتبر فيديو دائم. هو ترند بس هو فيديو دائم. يعني ايه دائم؟ يعني هيتبحث عليه على طول على يوتيوب. اي حد هيعرف ليه فيديوهاته مش عايزه ان هي تقترح على يوتيوب هيدخل هيبحث على الفيديو هيلاقي الفيديو ده موجود. تمام؟ في ترند مثلا شبه الترند اللي هو بتاع المشاهدات، كارثه المشاهدات اللي كانت حاصله عندنا من كام يوم. كارثه المشاهدات اللي كانت حاصله دي ده ترند في وقت معين في المحتوى بتاعي انا، ترند في وقت معين. اول لما نزلت الفيديو جاب 628 مشاهده، 22 ساعه، 5 مشتركين. فانا جيت استغليت فتره الترند دي. انا كانت في حاجه حاصله وكانت في مشكله حاصله، كانت في مشكله رائجه عندي في يوتيوب، انا جيت رحت منزل عليها فيديو رحت متكلم على المشكله. فالوقت اللي نزل فيه الفيديو الوقت ده الناس كلها بتبحث عن الترند ده او بتبحث عن المشكله اللي موجوده في يوتيوب. فلما انا جيت نزلت الفيديو ده اصبح ان الفيديو ده من ضمن المحتويات الرائجه، من ضمن المحتويات اللي الناس بتبحث عنها، من ضمن الحاجات اللي الناس عايزه تعرف هي فين المشكله في يوتيوب. فاصبح ان انا كده عرفت ان انا استغل الترند بتاعي في ان انا اتكلم عن المشكله اللي حاصله والحدث اللي حاصل عشان اقدر ان انا اجيب المشاهدات على قناتي، لان كله بيبقى عايز يعرف فين المشكله او فين الخلل اللي حاصل في يوتيوب. وكذلك برضو نفس الفيديو بتاع كارثه المشاهدات ده انا كنت عامل له فيديو من سنه، والفيديو ده اصبح برضو ان هو شغال مع المشكله اللي كانت حاصله من كام يوم. اصبح ان انا كده بدل ما انا عملت فيديو واحد، لا انا عامل كمان فيديوهين. عامل فيديو من سنه فاتت شغال دلوقتي معايا مع المشكله، وعملت كمان فيديو تاني بنفس المشكله بنفس اللي حاصل، بس طبعا بطريقه تقديم مختلفه. ما خدتش الفيديو الاولاني وجيت رحت رافعه مره تانيه، لا رحت مصور فيديو تاني واتكلمت مع الناس بطريقه افضل وعملت طريقه تقديم مختلفه وعرفت الناس الدنيا فيها ايه. فاصبح ان انا كده عندي فيديوهين في القناه، والفيديوهين دول راكبين نفس الترند اللي هي مشكله المشاهدات اللي حاصله. فانت عرفت يعني ايه ان انت المفروض ان انت تستغل الترند بتاعك عشان تقدر ان انت تجيب مشاهدات. انا الفيديو ده اللي هو مثلا لهذا السبب يتم عدم اقتراح فيديوهاتي من يوتيوب. الفيديو ده انا استغليت فيه ترند معين، وفي نفس الوقت ما استغلتش فيه ترند معين وبس، لا انا استغليت فيه ترند معين ان احنا في فتره زمنيه الناس كلها عندها انخفاض كارثي في المشاهدات، عندها انخفاض كارثي في عدد الساعات، عندها انخفاض كارثي في المشتركين، عندها انخفاض كارثي في كل حاجه حرفيا وفي الاقتراحات وفي كل حاجه. فانا جيت رحت مستغل الترند ده، وفي نفس الوقت اي حد جديد على يوتيوب هيبقى عايز يعرف ليه القناه بتاعته مش بتقترح او ايه الخطا اللي هو ممكن يعمله. لذلك اليوتيوب ما بيقترحش القناه بتاعته. اول لما يبدا يبحث على الفيديو ده هيبدا ان هو يظهر له. عشان كده قلت لك هنقسمهم لجزئين، هنقسمهم للجزء اللي هو بتاع المحتوى الدائم او الفيديو الدائم على يوتيوب اللي اي حد هيبحث عليه هيلاقيه موجود، وهنقسمه الثاني للترند المؤقت اللي انت لازم تبقى سريع فيه لان هو له فتره زمنيه معينه وهيعدي. يعني مثلا لو قنوات الطبخ هتيجي مثلا حد او ست بيت هتيجي هتبحث عن مثلا طريقه عمل المكرونه البشاميل. طريقه عمل المكرونه البشاميل اي حد ممكن يبحث عليها، اي حد ممكن ان هو يبحث عليها على يوتيوب في
في اي وقت، اي ست بيت ممكن تبحث عليها على يوتيوب في اي وقت. اي بنوته مثلا عايز تعمل مكرونه بشاميل هتيجي هتبحث على يوتيوب، هتكتب طريقه عمل المكرونه بشاميل وهتطلع لها. فدي حاجه دايما، دي حاجه موجوده على طول، دي حاجه ما بتبطلش، دي حاجه الناس كلها بتبحث عنها. لكن في حاجات معينه بقى في المحتوى بتاع الطبخ تحديدا، وانا بحدد قناه الطبخ تحديدا دلوقتي لان قناه الطبخ الفتره اللي جايه عندهم حاجات كتيره جدا المفروض ان هم يستغلوها عشان يقدروا ان هم يزودوا بيها مشاهداتهم على القنوات بتاعتهم. وخليني اقول لك ان الفتره اللي جايه دي انت المفروض ان انت تستغلي القناه بتاعتك افضل استغلال، وتستغلي المحتوى بتاعك اللي انت بتنزليه على قناتك افضل استغلال، لان انت عندك كذا حاجه خلال الفتره اللي جايه هيبقى عليها بحث كتير جدا، وهتبقى الناس عايزه ان هي تشوفها بشكل كتير جدا. زي ايه مثلا؟ زي مثلا كحك العيد، البيتي فور، البسكوت، الغريبه، الحاجات اللي هي بتاعت العيد. فالترند بتاعك ده دلوقتي ترند مؤقت، يعني الترند ده له فتره زمنيه معينه اللي هي الفتره اللي احنا فيها دي لغايه مثلا اول يوم او ثاني يوم العيد. بعد كده خلاص الترند ده هيقف، لان محدش هيجي بعد العيد هيبحث مثلا عن كحك العيد او هيبحث ازاي ان هو يعمل غريبه او يبحث ازاي ان هو يعمل بيتي فور. فانت استغلي الفتره دي، لان الفتره دي انت ممكن اصلا تستغليها ان انت تظهري مع الناس المنافسين في مجالك اللي هم اصلا بيعملوا الحاجات دي، فهتزودي فرصه مرات ظهورك وهتزودي فرصه ان انت تعلي المشاهدات بتاعتك على القناه. فانت كده على اقل تقدير استغليتي الترند بتاعك افضل استغلال في 4 فيديوهات. يعني على اقل تقدير انت عملتي على قناتك 4 فيديوهات دلوقتي، عملت فيديو البسكوت، فيديو البيتي فور، فيديو الكحك، فيديو الغريبه، ادي كده 4 فيديوهات هيزودوا فرصه مرات ظهورك، هيزودوا لك مشاهداتك، طبعا هيعلوا لك الارباح بتاعتك في حاله لو انت القناه بتاعتك مفعل عليها الربح. لو انت القناه بتاعتك مش مفعل عليها الربح هتقدري ان انت تكتسبي المشتركين، هتقدري ان انت تكتسبي كمان وقت المشاهده بالساعات. ويا سلام بقى لو عملتي النصائح اللي انا قلت عليهم في الفيديوهات اللي فاتت، ان انت تهتمي بالوصف وتهتمي بالكلمات المفتاحيه وتهتمي بالصور المصغره، تهتمي بطريقه تقديمك في الفيديو، تحاولي ان انت تعملي طريقه تقديم مختلفه بتصوير مختلف بمونتاج مختلف، تحاولي ان انت تطلعي الفيديو بافضل حال. صدقيني والله العظيم الموضوع ده هيفرق معاكم بشكل كبير جدا، وهتشوفوا النتيجه فعلا في القنوات بتاعتكم بنفسكم. طيب احنا كده خلصنا من قناه الطبخ وعرفنا ان هي ازاي تستغل الترند بتاعها. هننتقل بقى على الحاجه الثانيه او على المحتوى الثاني، وهو المحتوى الديني. المحتوى الديني عنده في خلال الفتره اللي احنا فيها دي ترند كويس جدا، هو المفروض ان هو يستغله. انت عندك دلوقتي احنا في العشر الاواخر، فالعشر الاواخر حاجه معروفه كده في المحتوى الديني ب10 ادعيه او ب10 فيديوهات بمعنى اصح. دعاء اليوم الاولاني من العشر الاواخر، دعاء اليوم الثاني من العشر الاواخر، دعاء اليوم الثالث من العشر الاواخر، وهكذا لغايه لما توصل لليوم الاخير في رمضان. وعندك مثلا الادعيه بتاعت ليله القدر، في ادعيه كتير جدا انت ممكن تعملها ليله القدر، وغير فيديوهات الادعيه بتاعت العشر الاواخر وغير فيديوهات الادعيه بتاعت ليله القدر انت عندك كمان الفيديوهات اللي هي بتاعت التسابيح. دي حاجه كويسه جدا برضو انت تقدر ان انت تستغلها في خلال العشر الاواخر بتوع رمضان. طيب احنا كده دلوقتي خلصنا من محتوى الطبخ وخلصنا من المحتوى الديني، هننتقل بقى على المحتوى الثالث واللي برضو لازم يستغل الترند خلال الفتره دي، وهي محتوى الروتين. القنوات اللي محتواها محتوى روتين، قنوات محتوى روتين المفروض ان هي تستغل الترند خلال الفتره دي، وبرضو المفروض ان هي تستغله افضل استغلال. طيب حد دلوقتي هيجي يسالني هيقول لي طب ازاي انا استغل الترند بتاعي؟ انا هقول لك بقى تيجي تستغل الترند بتاعك ازاي. انت عندك تنظيفات البيت كلها انت ممكن تعمليها. طيب انا هعمل الفيديو مثلا بتاع تنظيف الشقه وهاجي ارفعه، انا كده استغليت الترند؟ لا، ما انت مش هتعملي مثلا تنظيف البيت في فيديو واحد. يعني انت مثلا ممكن تنظفي المطبخ في فيديو، ممكن تنظفي الريسبشن عندك في فيديو، ممكن تنظفي غرفه المعيشه في فيديو، ممكن تنظفي غرفه النوم في فيديو، ممكن تنظفي غرفه الاطفال في فيديو، ممكن تنظفي الحمام في فيديو. يعني انت عندك اصلا 6 7 فيديوهات انت ممكن ان انت تعمليهم عادي خالص. لكن انت مش هتنظفي البيت كله، او بمعنى صح هتفتحي الكاميرا وانت بتنظفي البيت كله وبعد كده هتاخدي الفيديو ده هترفعيه على يوتيوب وتقولي كده اصلا استغلت ترند. لا، انت ممكن تعملي من كل حاجه من دول تعملي لها فيديو، وبعد بقى ما تخلصي التنظيف وبعد ما تفرشي البيت وبعد ما تخلصي كل الكلام ده هتعملي بقى الجوله اللي هي بتاعت بعد النظافه قبل العيد. فانت على اقل تقدير في محتوى الروتين انت كسبتي كده 6 أو 7 فيديوهات، ده اذا ما كانش 8 فيديوهات كمان. لان معلش برضو انت في محتواك كمحتوى روتين ما حدش هيجي بعد كده او ما حدش هيجي بعد العيد هيبحث مثلا عن تنظيفات العيد، دي حاجه هتبقى صعبه شويه. فلازم برضو ان انت تستغلي ال8 ايام ولا 9 ايام الجايين دول، حاولي ان انت تستغليهم افضل استغلال. والثلاث محتويات اللي انا اتكلمت عليهم دلوقتي سواء محتوى الطبخ او محتوى الديني او محتوى الروتين، الفتره اللي احنا فيها دي هي الفتره بتاعتكم، هي فتره استغلال الترند. يا ريت كده اكون وضحت لكم ازاي ان احنا نستغل الترند بتاعنا بافضل استغلال. والناس اللي كانت بتسال عن موضوع ازاي ان انا استغل الترند بتاعي او ايه معنى استغلال الترند، انا كده وضحته لكم بكل بساطه. وكل واحد بقى على حسب المحتوى بتاعه. يعني انت مثلا زي ما قلت من شويه لو انت محتوى اخبار، انت ممكن يكون عندك في اليوم كذا خبر انت ممكن ان انت تتكلم عليه، فانت لازم تبقى جاهز بالتصوير على طول. المحتوى مثلا بتاع قصص الرعب، محتوى قصص الرعب عنده ترندات، طبعا عنده ترندات لان هو في احداث حقيقيه هو ممكن ان هو يتكلم فيها. عنده مثلا حدث ممكن يكون حصل، ممكن ان هو يسرده على القناه بتاعته بطريقه معينه وبطريقه تقديم معينه ويسرده على اساس ان هي قصه رعب. في حاجات كتير انت ممكن تستغلها في المحتوى بتاعك، بس عايز منك ان انت تشغل دماغك لا اكتر ولا اقل. فصدقني انت عرفت تستغل كل حاجه في المحتوى بتاعك وعرفت ان انت تركب الترند بتاعك بشكل كويس جدا، مشاهداتك هتعلى، ساعاتك هتعلى، مشتركينك هتعلى، ارباحك كمان هتعلى في حاله ان انت لو
او محقق ربح. وعلى فكره انا الكلام ده مش بقوله للقنوات اللي هي غير مفعله ربح بس، لا انا بقوله للقنوات المفعله ربح، وبقوله كمان للقنوات الغير مفعله ربح. اتمنى خير والتوفيق لكل الناس. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واي لينك التواصل معايا الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم فيديو جاي. سلام.